اهلا بيكم. قبل ما نبدأ فيديو النهاردة حابين نشكركم على تفاعلكم ودعمكم على فيديوهاتنا، فما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. يلا بينا نبدأ فيلمنا. بيبدأ فيلمنا في مستقبل بعيد لما العالم بيكون على حافة الانهيار بسبب زيادة السكان والتلوث. في ضباب كثيف ومستمر مغطي المدن الفاضية، والناس لازم يلبسوا أقنعة تنفس لما يخرجوا. في يوم الرئيس بيعلن ان الحكومة قررت تاخد اجراءات صارمة علشان تواجه المشكلة دي. بيكشف ان في الماضي رفضوا حلول زي القتل الرحيم والتعقيم الجماعي عشان بيفضلوا مصلحة الناس، لكن دلوقتي الدول كلها اتفقت بالاجماع انه مفيش اطفال هيتولدوا لمدة 30 سنة. اي طفل يتولد بعد دلوقتي هيتم قتله واهله هيتم اعدامهم كمان. وبره مجموعة من الناس لابسين اقنعة بيتظاهروا بعنف ضد القرار ده. بعدين الرئيس بيقول انه تم استثناء الستات الحامل حاليا، والاطفال اللي هيتولدوا هيتم تسجيلهم في النظام وهياخدوا بصمة الكترونية. بالطريقة دي لو حد حاول يعدي اطفال غير مسموح بيهم هيتم اكتشافهم بسهولة. والمشهد بينتقل بعد 8 سنين والدنيا لسه ملوثة ومليانة ناس. بنشوف شركة كبيرة اسمها بيبي لاند اللي بتدي الأزواج فرصة ياخدوا أطفال روبوت علشان يشبعوا رغباتهم في الأبوة. هناك بياع بيعرض على زوجين طفل روبوتي بيمشي وبيتكلم شوية، بيشرح إن الروبوتات دي محتاجة تتغذى ويتاخد بالها منها، وكمان بتقدر تمثل إنها مريضة علشان الأهل يحسوا بالتجربة الواقعية. الزبون بيدي اسم للطفل وبعدها البياع بيشغله. الطفل الروبوت بيبدأ يقول بحبك يا ماما، والست بتتأثر جدا وبتحضن الروبوت وبتقوله إنها بتحبه. الناس دي مكسورة تماما. وفي نفس الوقت بنشوف زوجين تانيين روس وكارول مستنيين دورهم علشان ياخدوا طفل، بس كارول بتتوتر لما تشوف المنظر وبتسيب المكان هي وجوزها. بيخرجوا بره وهناك الشرطة قبض على طفل صغير امه بتقول انه عنده 8 سنين، بس الضباط مش مصدقينها. بعد شوية قبة ضخمة بتيجي علشان تمسك الست والطفل، لكن في اخر لحظة الشرطة بتمسح الطفل وبيكتشفوا البصمة الالكترونية اللي بتثبت انه مسموح بيه. وفي المشهد اللي بعده روس وكارول بيروحوا شغلهم في متحف. بنشوف ان المتحف بيعرض حيوانات محنطة بدل ما تكون حية، والزوار مبهورين بيها، وبتبين ان كل الكائنات انقرضت ما عدا البشر. المتحف كمان بيعرض حاجات منقرضة زي العربيات والبنزين. في كمان معرض بيعرض صور للمجرمين اللي بيلوموا السياسيين والقادة الدينيين على التسبب في تدمير البيئة بسبب السماح بزيادة السكان. وبعدين بنشوف روس وكارول راجعين البيت وبيتعشوا مع زوجين تانيين جورج وإدنا، لكن بعد لحظات الناس بتبدأ تسقف، وبنفهم ان ده جزء من عرض في المتحف بيعيد تمثيل الحياة في السبعينات. وبالليل كارول بترجع البيت وبتعمل مكالمة فيديو مع دكتورها، بتقوله انها زارت محل الاطفال النهاردة لكن توترت في اللحظة الاخيرة ومشيت. كمان بتعترف انها مش فاهمة الدنيا دي وانها مش سعيدة خالص. فبتعترف كارول انها عايزة طفل حقيقي، لكن الدكتور بتاعها بيعترض بشدة وبيقول ان ده مستحيل. بينصحها انها ما تفكرش في الحاجات دي وانها تتقبل النظام ده كواقع حياتها. تاني يوم كارول بتزور مكان اسمه مدينة الغسق اللي بيسكن فيه كبار السن. هناك بتقابل دكتور عيلة اسمه هيرك، هو اللي ولدها وهي صغيرة. كارول بتفكره هي مين، لكن هو بيظهر عليه اكتئاب وبيبدأ يهزي عن قد ايه الدنيا بقت وحشة. بيسترجع ذكرياتهم عن ازاي تغلبوا على السرطان وحققوا انجازات كتيرة، لكن كل ده بقى ملوش معنى دلوقتي. لما كارول تسمع الكلام ده بتحس بالحزن وبتسيب المكان من غير ما تقول حاجة. وهي راجعة البيت بتلاحظ ست بتجري في الشارع وبتصرخ طفل. بتكتشف ان الست دي لقت زوجين خلفوا طفل بطريقة غير قانونية. بعد شوية الشرطة بتوصل ومعاها حشد كبير من الناس وكلهم بيجروا على الزوجين. الراجل والست بيترجوا الناس انهم يرحموهم، لكن الحشد الغاضب بيحاصرهم. في اللحظة دي القبة الصخرة بتنزل من السماء وبيتم حبس الزوجين والطفل جواها. دلوقتي هيسيبهم لمدة 12 ساعة عشان يفكروا في اللي عملوه قبل ما يتخنقوا ويتقتلوا. وبعد ما العيلة بتتحبس في القبة، الست اللي بلغت عنهم بتاخد بطاقة تموين مجانية وبتبقى فرحانة جدا. في الوقت ده كارول بتتهز جدا من اللي شافته وبتروح البيت في هدوء. بالليل هي وروس بيمارسوا الحب، وبعد كده فجأة بتقول له انها حامل. كارول بتقول انها عايزة تحتفظ بالطفل، لكن روس بيرفض وبيطلب منها تتخلص منه. كارول بتحس بالاحباط وبتروح الحمام اللي فيه كابينة اجهاض بزرار يقدر يخلص الحمل، لكنها مش قادرة تعملها وبتقرر تحتفظ بالطفل. في الوقت ده روس في الأوضة بيسمع صوت الماكينة وهي شغالة وبيحس بالراحة. وتاني يوم بنشوف جارتهم إدنا على مكالمة فيديو مع المعالج بتاعها. بتبان انها تبنت طفل روبوت، لكنها بتشتكي انه مش حقيقي وانه مجرد بلاستيك.
المعالج بينصحها انها ما تتخلاش عن الطفل وبيقول لها انه هيضيع من غيرها. ادنا لسه متردده، لكن بعد شويه اقناع بتاخده وبتبدا تدلعه. الطفل الروبوت بيقول لها وريني صدرك يا ماما. والمشهد بينتقل بعد كده لبعد شهور تقريبا وقت الكريسماس. الحكومه بتعلن عن زياده في حصص التموين احتفالا بالموسم. بنشوف كارول وجوزها في السرير وبتقول له اخيرا انها بقت حامل في الشهر الرابع. فروس بيتصدم وبيقول لها انهم هيدخلوا في مشكله كبيره، لكن لما كارول تصر انها عايزه تخاطر بيضطر انه يوافق وبيطلب منها بس انها تتدارى وتخبي حملها. وتاني يوم روس بياخد كارول للملجأ اللي تحت بيتهم واللي مصمم علشان يتحمل الهجمات النوويه. بعد كده بيروح لبيت ادنا وجورج وبيقول لهم ان مراته سابته. لما يسمعوا كده بيحسوا بالاسف عليه وبيحاولوا يهونوا عليه. ادنا بعدها بتبعت جوزها والطفل الروبوت للنوم وبتقول ان الوقت بقى متاخر، لكن بعد كده فجاه بتبدا تقبل روس رغم انه بيحاول يرفض. الموقف بيبقى مشحون جدا، لكن فجاه بنسمع تصفيق وبيبان انهم لسه في المتحف بيمثلوا الحياه في السبعينات وقت ما كانت ثقافه تبادل الازواج موجوده. وبننتقل بعد كده لعده شهور وكارول بقت حامل جدا. بتطلع فوق البيت علشان تستريح، وفي الوقت اللي هم بيجهزوا علشان ينزلوا بيشغلوا عن طريق الخطا خدمه الرعايه الصحيه التلفزيونيه وبيظهر دكتور على التلفزيون. روس بسرعه بيقفل الخدمه في اخر لحظه، لكن التوتر بيتسبب لكارول في الم شديد في بطنها. وتاني يوم روس بيروح المتحف وبيبدا يتفرج على فيديوهات عن الاقمشه المزخرفه. بعد شويه بيحول لفيديو عن الولاده المبكره، لكن بمجرد ما يضغط على الفيديو بيلاقي نفسه في غرفه حمراء مليانه مرايه. واحد من الحراس بيساله ليه بيحاول يتعلم عن الولاده المبكره. روس بيبرر انه كان ناوي يتعلم عن الاقمشه المزخرفه وضغط على الفيديو الغلط بالصدفه. لحسن حظه الموظف بيصدق القصه وبيسيبه يروح، خصوصا علشان شايف انه شخص ممل وغريب الهوايات. وبعدها روس بيرجع البيت بسرعه علشان يلاقي كارول بتعاني من الم الولاده. بيساعدها في عمليه الولاده وبعد شويه صعوبات بتولد طفل ولد. الزوجين بيكونوا في منتهى السعاده وبيقرروا يسموه جيسي. وتاني يوم روس بيروح بيبي لاند وبيشتري طفل روبوت علشان العيله. الزوجين بيختلقوا قصه جديده وبيقولوا ان كارول رجعت لجوزها ووافقوا يتبنوا طفل روبوت. الامور بتبقى ماشيه كويس لحد ما في يوم جيسي فجاه بيمرض. كارول بتلف بيه في المدينه في عربيه الاطفال وبتقول ان الطفل الروبوت. في الطريق واحده ست بتيجي علشان تشوف الطفل، لكن كارول بترفض وبتجري. ادنا الجاره بتلاحظ الموقف من بعيد وبتبدا تشك. بعد كده كارول بتروح مدينه الغسق وبتقابل دكتور هيرك، الشخص الوحيد اللي بتثق فيه. الدكتور بيكون سعيد لما بيشوف الطفل وبيفحصه، لكنه بيكتشف ان الطفل سليم وما فيهوش حاجه. كارول بتحس بالراحه وبتشكره بشده قبل ما تروح. ولما بترجع البيت مع جيسي بتتفاجئ بادنا مستنياها. ادنا اكتشفت السر وده بيخلي كارول خايفه جدا، لكن ادنا بتطمنها انها مش هتقول لحد وكل اللي هي عايزاه انها تشوفه وتلمس الطفل. كارول بتكون متردده لكنها في الاخر بتوافق. لمس الطفل الحقيقي بيملى ادنا بالسعاده وبتروح وهي راضيه. وتاني يوم ادنا بتجيب جورج معاها علشان يشوفوا الطفل. الاتنين بيكونوا متحمسين جدا وبيبان عليهم انهم غيرانين من الزوجين وبيوعدوهم انهم مش هيقولوا السر لحد وبيعرضوا انهم يساعدوا في تربيه الطفل. كارول وروس بيرفضوا في الحال، لكن ادنا وجورج بيصروا انهم بس عايزين يكونوا جزء من العيله. ده بيخلي كارول وروس ما عندهمش اختيار غير انهم يسمحوا لهم بزياره جيسي من وقت للتاني. وفي الايام اللي بعد كده الزوجين المتوترين بيبداوا يزوروا الطفل بشكل متكرر. روس وكارول بيتضايقوا جدا من كتر الزيارات، لكن بيفضلوا ساكتين خوفا من انهم يتبلغوا. الوضع بيزداد سوء لما ادنا تبدا تاخد الطفل لبيتها من غير اذن اهله. في النهايه جورج وادنا بيطالبوا انهم يقضوا وقت مع جيسي بالتبادل مع اهله. والزوجين روس وكارول بيزهقوا وبيقرروا انهم يعملوا خطه للهروب من ادنا وجورج. بيحددوا اقرب ساحه للاعدام وبيبداوا يحفروا نفق من الملجأ اللي تحت بيتهم يوصل للساحه. تاني يوم جورج وادنا بييجوا ياخدوا جيسي، لكن الاهل الحقيقيين بيرفضوا يسلموه. ده بيؤدي لمواجهه عنيفه وفي النهايه الزوجين الشريرين بياخدوا الطفل. لكن المفاجاه ادنا بتكتشف ان الطفل اللي خدوه في الحقيقه روبوت. ازاي عملت الغلطه دي؟ ده بيخليها تغضب جدا وبتبدا ادنا تصرخ زي المجنونه وبتدمر الطفل الروبوت. هي وجوزها المجنون بنفس القدر بيبداوا يصوتوا في كل مكان في المدينه ويقولوا ان في زوجين تانيين سرقوا طفلهم ودي اغبى خطه ممكنه. بعد شويه الشرطه بتوصل لبيت روس وكارول وبتقبض عليهم هم والطفل فورا. الزوجين ما بيقاوموش وبيستسلموا من غير اي مشاكل. بعد كده بيتم نقلهم لاقرب ساحه اعدام وبيحطوهم جوه قبه. القبه دي بتكون مدهونه بحيث تبقى غير مرئيه تماما، وبعد 12 ساعه هيتم خنقهم لحد الموت. وفي الوقت ده ادنا بتاخد بطاقه تموين مجانيه علشان بلغت عن اصحابها، لكنها بترفض البطاقه وبتبدا تصرخ بهستيريا. في المشهد الاخير بنشوف روس وكارل جوه القبه وهم بيطلعوا ادوات كانوا مخبيينها. بيبداوا فورا في الحفر في الارض وبعد كام ساعه بيوصلوا للنفق اللي كانوا حفروه من قبل كده. بعد كده بيطلعوا على قارب وبيعدوا عبر المجاري وفي النهايه بيجدفوا عبر بحيره وبيوصلوا لجزيره نائيه ما فيهاش تلوث ظاهر. والزوجين بيكونوا في منتهى السعاده لانهم بيأملوا يبداوا حياه جديده مع طفلهم هنا، لكن من غير ما يعرفوا في لافته قريبه بتوضح ان الجزيره دي لسه مشعه بسبب صواريخ نوويه قديمه مدفونه من سنه 1980.
1978. ودي بتكون نهاية فيلمنا النهاردة. قولوا لنا رأيكم في الفيلم في التعليقات، ولو عجبكم فيديو النهاردة اعملوا لايك واشتراك علشان تشوفوا ملخصاتنا اللي جاية. اشوفكم الفيديو الجاي، سلام.